مرحبا صبايا، اهلا وسهلا فيكم بقناتي جيجي channel. هلا هذا الفيديو رح يكون هو عن برنامج اسمه Ipsy. هذا البرنامج تشتركوا فيه كل يعني كل شهر، بتدفعوا 10 دولارات كل شهر، بيبعث لكم اشياء ميك اب كتير حلوة، مو بالضرورة يعني بس ميك اب، ممكن ميك اب، ممكن شغلات العناية بالبشره، ممكن كريمات للشعر. ف كتير حابة احكي عنه، وصراحة متأخرة، يعني صرت أكثر من مرة بصور هذا الفيديو وأكثر من مرة حس حالي نقصت شيء، فإن شاء الله هذا الفيديو يكون كامل. هلا please please لا تنسوا تعملوا subscribe للقناة واعملوا like للفيديو، وعم نجرب اشياء كتير، يعني انا بحب اجرب كتير اشياء ميك اب قبل ما اشتريها، وخاصة انه هن بيبعتوا لكم high end products. يعني هلا حفرجيكم شو الاشياء اللي اجتني. هو يعني بيبعت مثل هيك، فهي عن 3، يعني هي الاشياء اللي تبع 3 شهور. هذا طبعا مو مثل البرنامج اللي انا صورته مرة حكيت عليه اسمه Influenster، هذاك كلياته totally free. كمان رح احط لكم ال link تبع هذا تبع الفيديو الثاني، كمان هداك هيك بيبعثوا لكم اشياء وهيك. فعن جد كثير متحمسة حتى افرجيكم شو الاشياء، يعني كثير متحمسة لحتى ابلش استخدم الاشياء، يعني انا هلا ضابطتها عشان حتى افرجيكم اياها. Anyway خلونا، انا من اول شهر وصلني اول شغله، هو برنامج اول ما بتعملي عليه subscribe، يعني ححط لكم كمان ال link تبعه تحت. بتعملوا subscribe على طريق يعني على من هذا ال link اللي انا حاطه لكم اياه، بيطلع لكم point. هلا ال point ما كثير بتستفادوا منها، يعني الا بتستفادوا مثلا اشياء بحطوها زيادة، بيقول لكم انه مثلا بدكم هي الغرض الزيادة بتستخدموها من ال point. فهلا اللي انا حفرجيكم اياهم، كل شهر هن بيبعتوا 5 اشياء، ما نحن بنختارها، نحن بس بندفع 10 دولارات وهي فيك تعمليها اوتوماتيك، يعني بتروح من البنك تبعك. وشغله ثانية بتوقع هذا البرنامج بس موجود بامريكا وبكندا. فهلا خلونا نبلش. هلا اول شهر بعثوا لي هي مثل هيك شنطايه مكياج بتيجي وبقلبها 5 اشياء، طبعا بتوصل على البيت. هلا مو بالضرورة توصلك 1 الشهر، يعني انا بيوصلوني اشياء تقريبا يعني 7 الشهر، 8 الشهر، هيك هيك شيء، يعني ما بعثوا لك اياها فورا يوم 1 الشهر. Anyway هلا اول شغله وصلتني باول شنطايه بعتين لي مثل هيك هذا nail polish ازرق، طبعا يعني ما بعرف هن باعتينا هي الشنطايه سمينا سمر يمكن او شيء، يعني شيء بخص الصيف. ثاني شغله بعتينا هي highlighter، هيك بيجي من ماركة Urban Decay. طبعا الماركات الكبيرة بتوقع ببعتوها هيك sizes صغيرة، يعني يعني مبينة معكم على الضوء. ثالث شغلة بعتين لي اياها هي فرشاية شعر، فرشاية يعني لل highlighter مثلا فيكم تستخدموها. هلا الاشياء اللي انتم اللي هن بيبعتوها بتوقع اذا بتشوفوها اونلاين يعني اكيد بتكون اغلى من انه تجمعوها كلياتهم 10 دولارات، ويعني فال10 دولارات يعني كانت كثير هيك، يعني سعر كثير بسيط لحتى يوصلك كل شهر 5 اشياء كثير لذيذين. يعني في ماركات نحن ما بنعرفها، مثلا هي من ماركة Caked، يعني انا ما بعرفها، هيك lipstick بس لونها كثير كثير حلو، انا كثير حبيت هذا اللون، يعني هن من الالوان اللي انا بحبها. حفرجيكم اياها، هذا لونها كتير كتير حلوة، يعني عن جد أنا كتير مبسوطة. أنا كتير بحب ال lipstick، ويعني الحمر اللي بختاره أنا بختار دائما نفس الألوان، ما بعرف اللي شايفة المكياج تبعي على السناب شات أو شيء دائما بعمل نفس الألوان. ف يعني هذا الشيء حلو انه يبعثوا لك اشياء انت يمكن ما تشتريها. يعني هلا انا مثلا ما بشتري lipstick الوانها غير الالوان اللي انا متعوده عليها بالعادة، مثلا ما بشتري BB cream، كمان بعتين لي هيك BB cream من ماركة Purlisse. هذا بعتينه مقاس صغير، هيك مقاس صغير يعني فيه، يعني كمان هن بيبعتوا لك حسب الالوان اللي انت بتحبيها، بيبعتوا لك مثلا حسب لون بشرتك، حسب لون شعرك، حسب لون عيونك. طبعا بس تعملي subscribe انت يعني تشتركي فيه للبرنامج، بيسالوكي مثلا شو بتحبي، شو الماركات اللي بتحبيها، شو لون شعرك، لون عيونك، لون بشرتك، يعني بيسالوكي كثير اشياء عنك، قديش عمرك، قديش طولك، هيك اشياء يعني بلا طعم. المهم فانا ما حطول كثير عليكم بالشرح يعني، بس حفرجيكم الاشياء، فاللي حابة تعرف هلا هدول الاشياء بس لجربهم انا حاحكي عليهم، بس ان شاء الله حاحكي عليهم على السناب على السناب شات. ف please اللي لسه ما عنده يعني على السناب شات، السناب شات تبعي تحت. وهي خلصنا لاول شهر. هلا الشهر الثاني بتوقع بعتين لي، تعال نشوف. Okay هاي شنطاية الشهر الثاني كمان بيجي بقلبها خمس اشياء. بيجي بقلب الشنطاية 5 شغلات. وكل شهر شنطة شكل، يعني كمان هدول الشنطة حلوين يعني احيانا، يعني هلا مثلا هدول الشنطة كثير حلوين انه تحطيهم بالشنطاية، تحطي بقلبها شغلات وهيك. فاول شيء بعطين لي اياها هي The Balm، ما بعرف اذا مبينة معكم على الكاميرا، هي حمرة خدود The Balm هيك، هذا اللون كمان لونه حلو يعني ماشي الحال انه هيك لذيذ. شغلة ثانية بعتين لي، okay بعتين لي كريم للشعر ال curly، يعني بساوي الشعر مموج. هلا انا already شعري مموج، انا بتذكر حطيت شعري مموج، يعني ما بتذكر بالاجوبة شو جاوبت عليها، بس انه يعني why not بنجرب اشياء. فهذا من ماركة شيا مثلا، هي ما شفتها انا، يعني مو موجودة بالمحلات، حتى ب Ulta ولا بسيفورا موجودين هدول الشغلات. وبعتين لي eye shadow كمان لونه اخضر، يعني هذا الشيء حلو انه يعني ما حروح على المحل اشتري eye shadow اخضر، فحلو انه للتجربه يعني. وبعتين كمان okay waterproof eyeliner من ماركة Insulin Intense يمكن او هيك شيء يعني. المهم كمان كل هدول الاشياء لسه انا ما جربتهم، يعني ان شاء الله هلا حجربهم واحكي عليهم. وبعتين كمان lipstick تانية هي من ماركة NYX، انا بتوقع هي لحالها من سيفورا يمكن حق شي 6 دولارات، يعني قد نص حق العلبة، نص حق الشنطة اللي انا شريتها. كمان لونها بعقد، هذا اللون تبعي يعني. هدول الالوان حلوة صيف شتاء، يعني اللونين اللي بعتينهم كثير حلوين، قريبين على بعض كمان يعني، وحتى قريبين على ال lipstick اللي انا حاطتها. هلا اخر شيء هي الشنتاية الثالثة، بيجي هيك ال box. هاي الشنتاية هي هلا وصلت يعني هذا الشهر، من شي اسبوع يمكن واصلة هيك شيء. فبكل شنطاية بيبعتوا لكم اول شيء مثل هيك انه بيحكوا لكم شو باعتين بقلبها، ورقة وحاطين عليها صورة الشنطاية. وهلا لما بتفتحي البرنامج بعد ما يبعتوا لك الشغلة، هن بيحبوا انه انت تعملي عليها review، يعني بعد ما تجربي الغرض اكتبي لهم انه انت حبيتيه ما حبيتيه، قديش رضيانه عنه، يعني هيك شغلات. هلا بهي باعتين لي كمان حمرة اول شيء، كمان هي بعتينا Winky Lux، كمان هي انا ما بعرفها يعني هي الماركة، بس هيك بعتينا بطريقة صغيرة يعني، وحلوه يعني هدول الاشياء كلياتهم حلوين انه ينحطوا بالشنطه. رح فرجيكم لونها، هذا اللون تبعها، يعني حتى افتح شوي من تبعت NYX، يعني شي درجه او درجتين، بس كتير كتير حلو اللون. يعني هدول الاشياء ممكن تفكري الواحد يرجع يشتريهم مرة ثانية، وممكن خلص okay. وكمان بعتين eye shadow من ماركة Ofra. هلا هي من هي الماركة من ال high end product، يعني هي مو موجودة بمحلات العادية، موجودة بس بسيفورا. هذا لونها كمان لونها حلو، يعني كأنه هي بتنحط يمكن highlighter كمان ممكن بعتينه كثير حلو كمان، وبنحط يعني highlighter وبنحط eye shadow كمان. okay شو كمان بعتين؟ بعتين مطري شفايف من ماركة Hempz، كمان هي انا ما بعرفها، يعني ما بعرف نشوف شو هي، لسه هلا ما فتحتها، يعني هي الشنطة لسه هلا ما بعرف شو الاشياء اللي بقلبها. blush من Lychee Gold، هذا لونها، عارفة مبينة على الضوء، المهم لونها كتير كمان حلو. كمان هدول الاشياء كلياتهم يعني شغلات صغيرة. هلا شغلة عن جد ممكن تكون شوي بشعة مثل هي علب ال eye shadow، هدول علب ال eye shadow مو حلوين كتير، يعني ما بتعرف الوحدة وين بدها تحطهم، شلون بدها تعملهم، شلون بدها تستخدمهم اصلا، يعني لانه كتير هيك صغيرة وبعتينا لحالها. okay هذا gel eyeliner من ماركة WonderWand يمكن، no سيات، من ماركة سيات. كمان هدول لسه يعني هلا مثل الواحد بجمع عنده ميك اب كثير، فممكن يعني انا عني بس اشترك بهذا البرنامج ما بتوقع حالي حوقفه ابدا، لاني كثير بحب جرب الاشياء يعني. فلكل البنات اللي بتحب الميك اب بتحب تجرب شغلات، او مثلا انه ما بتحب كثير تصرف على الميك اب، او حتى المبتدئين بالميك اب الجداد يعني يقدروا يسجلوا هذا البرنامج. طبعا كل شيء عم بحكي انا رح اكتب لكم اياه تحت بال description box، وحاط لكم link البرنامج. عن جد جربوه وما بتندموا يعني. والحلو فيه كمان فيك تدفعي على سنة كاملة، تدفعي ممكن 110 دولارات على سنة كاملة، وكل شهر لحاله بيجيكي، او بتقدري تعملي مثل ما انا عامله. يعني انا عملته هيك صراحة عشان اذا بدي اعمل cancellation، يعني اذا بدي cancel ال subscription تبعي، خلص تكنسليه بأيمتى ما بدك، طبعا بدون ما يدفعوك اي شيء زيادة، بدون ما يدفعوك اي شيء ناقص. حلو فيه كمان انه بيعمل عروض يعني على محلات، مثلا مثلا نفترض هي الشنتاية هن باعتين بقلبها، okay باعتين مثلا من ماركة Ofra. ماركة Ofra هي اسعارهم غالية شوي، فبيقولوا لك مثلا اليوم عاملين 30% لكل حدا بستخدم Ipsy، بتقدري تفوتي على ال website تبع Ofra وتشتري نفس الاشياء اللي هن باعتين لك اياها ب 30%. فهذا كمان شغلات حلوة يعني من عندهم، انه انت بعد ما تجربي الغرض تقدري تشتريه، وبتقدري تشتريه اصلا باقل من سعره الطبيعي اذا حبيتي الغرض كتير. فهذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله هيك حاولت كتير اختصر، ما احكي كتير اشياء عليهم. لو كل شيء حكيت عليه ان شاء الله حجربه بال Snapchat تبعي واحكي عنه يعني عن كل قطعه. احكوا لي تحت اذا حدا مجربه، اذا حدا حابه، واذا حدا عنده اي سؤال عن هذا البرنامج. وان شاء الله تكونوا حبيتوا الفيديو، وبحبكم كتير. و please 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 ما تنسوا تعملوا subscribe للقناة، واعملوا like للفيديو، وابعتوا لكل رفقاتكم بامريكا ولا اللي بكندا. وما بتوقع بيشتغل يعني باماكن تانية، هو مقر الشركة بتوقع بنيويورك هيك بظن، يعني مو متأكدة كمان. فهذا كان كل شيء، ان شاء الله تكونوا حبيتوه، بحبكم كتير، وان شاء الله بشوفكم بالفيديو الجاي.